انشوف يسواني في كلت نظن غرفاز المسيح انشوف يسواني شنو يقلن ذاكينيا انشوف يسواني شنو غادي تمقلن ذي ثيلزريان ذي مكل مكان ذي مكل ثمورث اكيد نشدغ يكشينيا يشمينيا اكن تلي ذن الماذ المسيح وكينا تزمير تفهمض ادرس الاخبار اتفضلض اتغلظ امنتسا اسلمتنا غفين عناث مسنين صدر بين الحذكس اطاس دغا ذي سنتني تدويليني قعدان نبدا اول غفاين من سما الصفات تدفع ذي ثماذ نصدر بين نبدا الصفه الحمله يخفي دنا بلي ذن تاتي تساروتي وكنا نفهم صدر بين يرنا نفهم ثموين النظام اراد نوالي من بعد هكا شويه نناد ذا غندي الحمله نصدر ربي ذاكن المعنى الناس ومش يتنفهم خلف مليحه فكني نختنو مي الفهم يتنكنيا اما كاين يتقارن في ريق السن سيدي ربي يفقناد الحمله ينس سوا كان ينسن الحمله نكني تلا الفهمانه غفين على الحمله والصحاره ولا ذي العذاق ذي من لون فهمانه كني لاقه ما تسوره نزمر نفهم اشو محسوف سيدي ربي ذي الحمله ارثورا نولاد ثلاثه الحوايج ثلاثه نيغلامن لي ديسكريبسيون ذي الحمله نصدر بها نند فلاس ذاك نسعر الشروط خاطر سكسيد تفاغ يرنا يتكي القيمه ايا كن فغو غليغ غير الجهاز غير الجهه نوياض نولاد ذا غنفي ذات سناثي فزن ذاكن ذي الحمله نسعر في لسان خاطر نتا تيماد نسعر في لسان دغا نتا ويحملان على حسابي ويحمل على حسابي نتا يلهالو كنا نفهم اش تاكيا دغا الحمالي نسنتا غير الجهينو يعني الحماله كاينو تسعر الشروط اما كاين دينا ذي هوشا حملخ كون نورثو خلالم حملخ كون نورثو خلالم يبغى ديني داكينا ماشي تقراغون كان كاشيت الحمله ماشي كان نورثو خلالم معنا غراتويتمون بطال كي تشوي تدخل صدار الحماله ياكيا دغا تسقيد الحماله انت خاطر مالا تخلصد الحماله ياكيا هي الحماله السلعه الحماله مقرف كثر نواكن تسلي السلعه ماشي الشيكولات تتشوض ماشي تقندور تتسلصد ماشي تكروس تستركفض الحماله اذن تاتيك السلع حين ثرويحث بومدان وزمير دارات السيداغاض سي صور ديانا حمله خكون بلا شحه حمله خكون بلا ثلثان في ذات السلسلة إذن ولا ذي تدولتني قعدان ذاكن لفغي نصدر بين ذين يلهان ذاين يستعجبن ذاين يكملن يتمني حال الخير من كل الخير وين يحمل ذي مكل ثمغران غتفاسكان الزواج مرات دون سينا الزوجين تمع هذن زاف نصدر بين ضغا كتشمن ذي الفضنا ياكي ثمقدست إمسلايين يدقصد غم كل تيكلت أسيني غي سلي أسندعاو ذي ثمطوثيس ثمطوث أسندعاو ذي ورقازيس ذاك نسييني تزير ذا شو محسوبة تستحملض أتستحملض المعنى نس ذاك نشيت الساقي غتعاهضض ذاك كينا تصفرح تمطوثيش ذاك كينا تصفرض تمطوثي فرحنا كذي دنيث ما ذشي مذاغان أتعاهضض ذاك كين أترض رقازيم درقازي فرحنا كذي دنيث تساقيد الحمالة فغي غندنا كيني أذيلي ذوين يقيفن وياض أذيلي ذوين فرحنا كذي دنيث ربي يلها الفغينس الخيريو زرام ولاش الوصاية ذي ثريق السن ولاش الوصاية ذي ثريق السن المنفعة ينس ولاش الوصاية أكون سيدي ربي الخيريو خاطر إلو نغي يلها يتخميم فلي وري يتخميم راه في مانيس تيدا تستيس 4 الحمالة في الها الحمالة تنفاليت نض ليكسبرسيون لهون تنفاليث لهون تنفاليث الحسان ذي زخارية 9-17 يورا يقلها يقشفاحة يقلها يقشفاحة يشود الحمالة غير الشفاحة يشود لهون غير ثكشين بلا شحا غير شفاحة تسقي شفاحة الحمالة ماشي إذا كنت تمني غاش الخير ربي غادي لي ذاش ربي كيفاش تمني غاش الخير لا الحمالة راك تمني غير الخير معناه ذو ثغفوسي وغا الجيف ضغاش دفكير الخير قلان غوريا اش فودا غين سعيغ وكنك سفرحا اك دفكير اين سعيغ الخيريشة يقلها يقشفاحة ذي العادة جديد يمسلنك توسخدمان ذي طريقة السنة وكنا دادرنطا فنشتاقيا غفو يلام لهون سيدي ربي اثاوين دينا وين كن يكتمدوني مدنوك بلا شحا من بعد يناد تفير ثقيني كفاز نزاها في الهون سيدي ربي بلا الوموم
يتمدو شحال ذا سقيطه كاكيا اشينا تبغي 100 تفكها 50 ثوره ومن بعد تكملها 50 يتمدو بلا شحال ومن بعد دي تسالا يديني شفيت على حساب انني غير نخدم كني غير انا نبغي غير تصودا ايوا كان نمسفهم كي ديك السيته زواره يتمدو بلا شحال بلا لومو ماشي كي نخدم الكنيه دغا تخيلي هكا كي سيدي ربي عطاس انت كان نستحي غنغ الغراس نك استحق سيدي ربي اسمح لي طاز استحق سيدي ربي خاطر نكني نختنو مي تمستحي بويا انا لكن كان راه صوترتي ولا بعض زياده كدي موقلك ديالي اخويا كتشيني ذا طماع زيغان خاطر يتلمويا لهون سيدي ربي توشين بلا شحال يعني قعدان دايما وريت نحسب راه يعني فيديو يعني قلان جديد وريت شنو يارا ايني قعدان وريت نحسب راه ايني قعدان وريت نحسب راه زرم شويه ذوا كين ذلهم تاكين توشين بلا شحال يتمدو يمدن اوك بلا شحال يرنا وريت الميارا 5 اقدم رزاث الحمله ونسعير شروط وتسعير ثلثه الحمله هي تتمني الخير تمدو الخير اش يقدر تجي في مشومان ذي الهان يتك دقفوري حقيا دي مسبطليان هكا يتمدو يمدناوك ثوذر في السعية كلش ودي تنوفارا كاني مسيحيا معني يقول جيلان تجال ذاغان خاطر داكشي ياكي الناس ذاني دي تفقدون سي الحملاي ناس ماشي خاطر وكلالوغ راه مليح بالون راه تمثل تاكيا اقو ديما رنوث غير القايت ذاني قوران دي فريق السن سوايا كي انسن الحملان سوايا كي انسن الحملان نكني ارثورا الحمله يجيني تشوفها شي طوح غير الحمله ني نسن اذا كانت تتمني ذي وين تحملوض حالا السعد ما الا تزمر تعاونض معنا سويه كي نسن الحمله خاطر يلا وين يفكان في درفيس يعني ور يفكي راني كسعه الا يفكيها في درفيس إيه انا ماشي الحمله نسيدي ربي تشوشي نتو درت تشوشي يمان فيا كان ميال ينس تنسفين ذ مال حرزق كان يمانيو الحمله نكذ مدغي مانيو تنسفيت ذكيريا حرزق يسغيو الحمله قريده حرزق يسغيش يرنا وجد غاد خساره يسغيو في نفسي نك بغي غاد حرزق تدرثيو الحمله ذاك اسبلغ تدرثيو وجد غاد مسخ فلاش ثرا ونتي تسفهمها المثل كي غير ندفكا ابا تحمل ميس راه ميسا كي يهلك فيك زاليس نك سعي خصنا تكزال من بعد دفنت باط بلي الصنف تيزلتي وزمرت تدوكلوك الصنف تيزلتي سيدا مني وديدا مني كيف ثان دغاو يتا واش ما نتا ضاغني دغا يدينين اصل تيزلتي مش يعني تخمغ ما الا حمل غميه قبله اسفك تيزلت انا عايشه كنيا كل يوم سيوت تيزلت نكملها كنيا تدرتنا يلها إلو كان 100 كي حوجول نكسع عيون ول كان يرنا ذوليو كان يسيلاقن ذا القس نوليو كان يسيلاقن ذا الصنف نظامني وذاغن يسيلاقن يرنا دو فينا راه يوان حاشي قموث تزرموك بلي ذي الخارج هكا كينس نقالن ولا وين تيلي انت دي زومبيلونس كدير زيليكوبتير وجدت انت كان نظروا لاكسيدون دي مثال بعض تغي ولي نخدمن تحاليل نثني ديال نزران بلي لو ديك حوايج نولون هكا ديال لي سونتر لكن كان ما زرن بلي ولني يولم تغي ولي نسي ولا ندير ليليكوبتير دغا نركزني قموثن ديال انت يقبل يستنياد دغا ليليكوبتير تاوي اركزني قموثن غير السبيطار الدين الجتاين سوس دكسن اولي سنختي كوال تكسناس دول نيت كان لاكسيدون تاوينت غير السبيطار خدمن ديالو ساروخ فنشتي زرا ما تولمت اين كاين ولا نكسروني امش يركزني غير ثقرا يروح يدمد السلاحيس يوجهين ثقرا تبني هنايا سنكني غاش كسدو لي وث كطاس تيميا نكعو هذا غمي غادي يعيش ما الا نكوني دي مشومان ما راه نحمل البعض نوجد نخدم هكاكيا يعني غايا كي غادي تفهم بلي تاكيد الحماله نتيدت سوايا كي نسن الحماله ذاك نتا يفكا ثوثرثيس فلانا حمل خكون دينا ومغلال ما تكون ويثنام ذاك شو تحملط مفكي ثوثرثيو فلاون لا نشير زمرنا نفهم لا نشتاقيا اشو محسوب المسيح يموت فلانا غا يعني ثلاث الحماله ثاقيا
ما إلا باباتنا الدونيث يوجد غادي يخدم كي في ميس، ما إلا سيدي ربي غا حملن بلا ثيليسا، يعني زمير غادي يخدم نشتاقي فلانا، معناه انت مقارنك ديال رمضان وكذا رايش انت كنت توالي راه ديال رمضان، ما إلا انت حمليك هاكي حمل قلني يمانيس غادي يبقوا دايما كيحمل كثر يمانيس، ما إلا حمليك سداو كيمانيس غا حمل يمانيس كثر ريك هادي اللي تكون كيحملها نغدا نساف دا شاري تجينا ديال غوج دا غتسبلغ درتيو فلاش اذا كان حملك كثر كيمانيو تاكيد الحماله لو كان حمل غيمانيو كثر ريك تاكيد تنسفيها يا نظره بلي الحماله وتنسفيها مقردن بويا رسنت خاطر ما إلا يحمل كثر كيمانيس ما إلا وين اريد يسلكن الا قد يسبلتو درتيس دا شاري يخدم ماشي كان تيسبل معناه غتيخدم ما إلا يلاق ما إلا يولم ما إلا ولد نظن يلها معناه ما إلا ولاش من غادي يمات هين كاين اسمو دغوليو اسفك غوليو خاطر بغي غمي غادي يعيش مثلا تفرات نظن ثاني الهان معناه مالو لا شي فراث اتخدم هكا كيا سوايا كيا ينسل الحمالة انت ذات ذا كان يسوع المسيح يفكاتو درتيس فلاغ من بعد يناير دي لا تخدم شنو اذا انا كيا ما الا تحمل ما كيا راه تخدم راه ملاح البال نون دوا كي دابا فريد الحماله دوا كي دابا الحماله تصدرتني سويسين فدا سلمتنا اتساندي ثبرات مزورت صغر يوحنا 3:16 يوحنا 3:16 الانجيل يوحنا 3:16 تصدرت مشهورا سكوا كان يحمل سيدي ربي الدونيث ارمي كفكا ميس ايوا كان وريني قراره اش راه تخدم ذاك كاع خاطر لا شي فرات نظام لو كان 3 فرات نظام يربح معناه 3 فرات نظام لو كان 3 فرات نظام بلاش كنخدم هكا كاع خاطر كي نحمل غير بالدار نكو خدم هكا كاع وكنا صنعت الحمالينو ما إلا قد خدمة كي تخدمها ما إلا هوري لا قارا ورخدم غارا سوايا كيا إنسان حملان تيدت الحملة توكشي كيما الناخ حملة ثمتوثيو أسفك تودر فيو تودر في ست عزيز كثر نتنيو حملة غير كازيو المعناس عزيز رغوريا كثر كيما نيو ماشي بغي خثينك ألا ثقي مشيت الحمالة ثقي تنسفيه ثقي تمارس نينيا بغي خثين كينيا بغي خثين كي وحديا حمل غمي وكنا يصفرح وكنا يدود الفغيا وكنا ذي سن كمالي سوينينو السلامة ثقي مشيت الحمالة تنسفيه ثقي تنسفيه نكون نسخلاف يا الحمالة قلنا ذي حلفان وكذا الحمالة إلا الصفة نكون نرويتاك حمل غمية إوا كنا ذي لينو ثقي تنسفيه الحمالة يا ذي حلفان تنسفيه حمل غمية إوا كان ذني كايلين ينس ذني كيريسبل نتودرتي فلاس ماشي ذني تسا ريسبل نتودرتيس في الليا يسوع المسيح كيف كان تودرتيس في لناغ 6 أقد ديما قالوا ذي الصفات الحمالة نصيدي ربيها ورتسعر الشروط ورتسعر ثليسان ثمنا الخير ثفكان الخير سبل تودرتيس إوا كنا تمود تودرث يلها ذي الحمالة إلا قد لي وساغ إلا قد لي العلاقة ما تبغي غير تفرحوا معنا بعد في الليل وبغي غير كواليغ ألا الحمالة خلقت ديما تدوك ليها ذيك مين ودنا قار بلي غابات ذو ممي روح القدوس ذا فرديس يدوكلن يكملن ذا فرديس الحمالة غادا يجي نغران كني ذي يوحنا 17 وكان نغال صدرتني كان انف باللي لا وساغ يا راسن ايوا كان هذه لين مره ديوان ادمي حمل بويا راسن غادي لين ديوان اكن ثلث كيتش افا ديان نك دياش اكن نكني ديوان ندوكل ولا نسنا دوكلن هي الحمالة اي ثاج فغير كتسند ديان اكن فغي غادي لي غدياك نبغى ندوكل اما رقصت مطوط نتواشول تم الجسان المسيح نبي يحمل بويا رنا مع الناس نبغى لي ديوان ما كان يقلا ربي ديوان من بعد يناد نك حمل خثان وربغي غير هاد فرحان كان كابو يا رسن بعد نفلنا خطر تشورن ثقورن الا بغي خثنا ديال ديوان ذيكنا شفا ما كنت نهضر في ثليثنا الناد ذين وري قبل العقل ذي المحالة تسيلي التخميم ذاك كاع معنا تاكي تيدات ذا كان تيدات يعني انو ثليثة كنت تيدات يعني نهار بيد الحمالة شدن مليح بويا رسان أفرديس يزدين كد الحمالة يكسدو كلن ويدي فرقان غير يوان ذيوث انتذات نتسا يبغى ذي لي غدياس يبغى يزدخليس ذك ميا ما كان ينفذا الناد ذاكن هذي لي غداكس ماشي كنا در بحال المسيح تفهم
هذه اللي غذكس نتا سيماني يبغى هذه اللي غذكس نتا يبغى يدي ثمانك فيس يبغى يدس يبغى يغير ثماس دي كثاف نوحا يورا وين راه يغلفن اسفكي غادي يقيم يدا فو كرسيون الحكم اكيني غلفغ كيني غا قيمه غنك فافا فو كرسيون الحكم يعني نتا عندك بغي صغيم راه دارنيس الا نتا يبغى يغير ثماس نتا يبغى يغير ثماس يدس غير العرشيس يبغى يغير يدس الحمله ما تحمر البعض تبغض دائما يدك تبغض ثماك غفايا كين سيدي ربي يبغى ندوكل يدس سيدي ربي يبغى نسعو الساغ يدس خاطر سيدي ربي د الحماله معنا وري تحت سيماره خاطر الساغ مشي قلا قد يلي سي سنة انت وين الساغ يسع شروط ماد الحمل يسع الشروط انت حملي يبغى يرنا دي تكمل يحمل ويفغو هكا ايه من الماني اللي ديون ما راه خثير غنك تحمل غتفغو غير ميرنا نوغال ديون ثقسيتنا مميث اذا عاد تفهمت مليح فيك ثياكي اما ميث يقصد هذا تخرف باباس اثي ورثه كان يدار يربح وقد الختياري ورك تحتي مغاري تحمل الصدرع وكسغا ما يغاري يدي الصدرع نكيني تقادر اختي ليناش يدم تريكاس الورثيس دغيا يروح يوث نت مورتي بعدني يصرف كلش ديال نايف كتيجيح يعاش دي دنوف مي قلوز مي خص يقصد هاد يغال باباس هادي يخدم خدام انا هكا مي ديوغال اكن ذكفري دوك زراش راه يخدم باباسي ولا تيتسين بعيد ثقسيطايا توري غد الحمله نصيد ربي ونسعي شروط ونسعي تيليسا توري غد الطاسن الحوايج افاينا كاود نحكو مثل ديوالا سلم بعيد شو كيخدموا بابات يوزل امشي في ديموغرافيك التام زوارثينا ياس اشو غتخدم داكا كاع عندي في الله هذا امشي في ديموغرافيك التام زوارث يحنشيت يا رني سوثنيث اكي كيف ديموغير الا مزين راه غادي ديناوال وري يبدل البساس وري يشوشف يفقد سكداينين يلفان اما قال ذا حنش ذا عناق تادوك ليا ذا الساغ ذا الحنانة ذا السقروف ذا الحمالة تحت سمارة معنى كنكاثي ولا يغالد يوز الغرس تسقيد الحمالة نصيد ربي بغا ياخذ قربيس سيد ربي بغا نسعو الساغ يدس ماشي خاطر يحواجاغ اخاطر يحملاغ ماشي خاطر الا واش غيكس معنى تاخدي مود الحمالة ماشي د المحويجة الحمالة تكشي الحمالة ذا السبل الحمالة تدوكليا ذو الساغ اك ذا الحنانة تاقيد الحمالة يصفان الحمالة ديك ثلا الشحان يدقيلا الخصاص ذا الحمالة قمدانان ثخوص ولاش ديك الحنانة ورث حرام خاطر نتسنى غنوريا وين كثار لمعنى الحمالة سيدي ربي انت متشاو انواري مدن كثر انواري مدن كثر فغي غتكفوغ ذا شي راه نسفيديا ما نفهم باللي سيدي ربي د الحمالة ونكفو يا رياش بها ربي الا قنا رنا ثلاثه تدويلين النظام لو كان هذا نيدا شاد نسفيديا هكا اخاطر الحمالة ياكي ذاين يكسوها من العقل تاكي شبحها اريج نتزل غير سيدي ربي وتلقي غير الزات سور حوايج غير تشبح غير مانيوا اضروح هكا اللي خاطر توحملها نتا يسير هذا يسيزدي دغنتا وريت سلومون وريت الزم يعني الحمالة ياكي اي ثيجا لي غا هكا اللي غا كن اللي غا كنت سيدي ربي اي ثيجا تفهمها بلينيك فا سيدي ربي تسادوك ليا ذاك ضغني لي كونديسيون الشروط ذاكيا ماشي توحملها الا انك توحملها معنى الشروط ذاك كاين تفغو كاين يفغا الحمالة ياكي ثيجا تفغوغ الحمالة نسل معنى ياكي زمر غتبنو غسا غي صحان اكد سيدي ربي معنى ما تبغي غادي يكمل وساغيا ينايد تاكيني توثلاثينو د الحمالة الغور ديون سين 3 4 5 6 هكا نكوسيغ ديوا كنا كدينيغ تبغي ديا الا كتخسر الحمالة ايوا كنا نلحو كني ديك فريد كيا د المحال كتخسر غا فريد الحمالة كشتينا فريد نتنس فيها دغيا نهضر ديال الفيسبوك نكني غنلحو كني ديون فريد غيرنا نتفافوس ديك فوس انا تفافوس ديك فوس خاطر تاكي الشروكه تاكي تادوك ليا ايوا كنا دري ديوان ذيك ثوالام طول مشوار انت قارد اكاكي
ما كنيسينا ذا شي الوصاية مزوارو تيك مقرنك ذا شي كبغا غورك سيدي ربي غايا مدان ذا شي كبغا ذا شو يدي ستر سيدي ربي ذاك ندير غليها قرزاغ التغوال الحاشق ديال الكل الضعفاغ الزوجه يعني هكا اين سترنا مولانا لا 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 اين كي ستر غير نبغي غير الغورش تحمل السيد اللويش معناتها هو مشى تحملض سقوليش ستروح فيك مرة استثمر فيك مرة سقوليش يعني فيما ذاكيني تقنع فيس تبغيت ستروح فيك مرة يمرني حلفانة درنون استثمر فيك يعني سقوينك يلان ذيك انا هكا اكذ الغيريش ام يمانيش يعني غينوك يدي ستر سيدي ربي ذاك نضخثير غفريد الحمالة دغا الحمالة يجيني شو دغ سيدي ربي دغا تسعو غسغيدس هذا الحوغك سيدي ربي افري ذاكيني سيدي ربي دغا ساغن النيض ناوك نكني غنحمل سامحة المحمل باقي انا غنحمل مدانان خاطر انا كنحمل غير مدانان معنى لا يشرى ديري ثان انا غسامحك شتل ديون سكسن غاكا نمي حمال يعني الا كنحمل مدانان اتحمل الغيريك استقسنت انا سنود الغيريو دميس عمي لا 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 يا ريس نتقبل الغيريك تشي ربينا راكي حواجن دوينا راكي خلفان في الدين دوينا راكي حقران اما المثل سمارني قلهان ذاك نرقزني سمارين يحون دغفو ذايني في حقران ماشي ذا سماريني كحقرن ذايني معنى ذايني كحقرن سماريني دغا شي تتحمل ذي مدانان افريد نغ ذا فريد الحمالة افريد نغ ذا فريد الحمالة يربح ام كانت تطبق صورة ثاقينك تقارض تحمل السيدي لويك يا تحمل الغير كم يماني نك بغيت تطبق ام كانت تطبق صورة ثاقينك ثبرات سمزورت يوحنا 4 7 8 يورا اي معزوزان الى قنم يحمال بويا نغ يربح مع سنسار داوي الحمالة يجي يسوها ما نور نلير غير يمدانن يتكمل خاطر الحمالة سكسي ربي دكا سكي ربي حملن الولاد سكسي ربي يرنا يسن سيدي ربي الولاد يملال داك سيدي ربي غدا مميت شفام نناد ذا مميت ذا نلماذ ذا فكان شفام افرثا يقانا سكي ربي حملن الولاد سكسي ربي ما الا كاين الولاد سكسي ربي هي ساعات زمرت تحملها يتكمل يرنا يسن سيدي ربي ذا نلماذ يسن سيدي ربي مي سنغ العنصر الحمالة كي ذاينو فيغد نكسعي الفيرو نكفو يرنا امان يقلان ذكس وراح واجنا راه طرومبا لا بامبا ايوا كاين تسالي امان نثني تالين واحد سنه تالين واحد سنه كاكيا زمر غتشوف غتشرغي باليونان واد الحوغ وين يحملان الولاد سيدي ربي يرنا يسن سيدي ربي يربح ايوا نو نسينا ذا حمل لا سيدي ربي ولا يمدانن امشي راه يلي ذوين ور نسينا راه سيدي ربي ذاين سهلن الماضي ذاك نسينا غير يخفيو نك لولا غتسك سيدي ربي الناس نغسيدي ربي نغلا لو كان هاد السيوض غتحمل سيدي ربي سقوليو يا راه غتحمل غير عذاونيو هاد حمل غير مدانا ما كاين يحمل سيدي ربي ايه نك سنغ سيدي ربي ما الا نك السين غير تحمل غير انا كرها غير عذاونيو يا راه بغي غاثن نغاغ ايه نور السين غير هاوك سيدي ربي أخطر سيدي ربي ذي الحملة ذيني فزن نزه ذا حريشن الموسيقى هيني كاكو ذكيتش نسعى شقرية كيا نك بغا ذي ليغ ذا نلماذن المسيح نك لولا غاد سيدي ربي ذميس سعيغ العقد انت لا لي ذي الروح لولا غاد سيدي ربي بغي غادي لي غدا الماء بغي غادي سيناغ الختيار مزوره ديال سنزاتيا هاد اختيار غفر الحماله ماشي دي حلفان يعني حملت عذاونا نون ماشي عارف نحمل يعني غتحمل ضع عذاويش يولا في المثل بغا كاينه غير خدمه تخسر في سقيتي هكذا غتحمل يعني تشضهات المي بغيت توالدي وكنا كاينه بلا شك ماشي ذا قد يقصد يمكن يخدم الخلاف في الحمله دي حلفان انا غاكا حملت عذاونا نون ينافيد المسيح دوك السلم دنيا في درار حملت عذاونا نون اماش فارشث خدمت الخير زلط وديك ساروك اتمصص تواليد ولاش الحوايج هكيا اتحملوا عذاويك يعني استبركض يعني استمني ذا الخير استخدم ذا الخير استمضض استمني ذا الخير استفض ذا الخير يرنا تزلط في اللاس ما يلوز عذاويك في كاس هذيك ما يفوذ في كاس ما نادي سو نكلو كان هذا الله غيجاد مثغسل الله خاطر انت كراهيه يرنا ذا نسفيها معناكش حمليت شتيت في كاس ما نادي سو وقيد الختيار الحماله نكي لقد اختياره سنسير داوي الحماله ياكيا سكسي ذي ربي خاطر الحماله سكسي ذي ربي يدكيا
دغا ما إلا نكلو الغد سك سيدي ربي رنا السنغ سيدي ربي غرقا ديال البحر الحمالة سيدي ربي في نهضر اتسين من الحمالة انا المسيح يدي كان نكري الا انت موسني انا تشار سيدي ربي انا تشار اما ناكي ادفك ظنسيا دغا حملة نكوز مر غير حملة سيدي ربي بلا ما يوشلال معنى انت حمليه كني غاسك نروح للغرا خاطر انت الحمالة معنى نكوز مر غير حملة بلا ما يوشلال خاطر يوشلال نكحمل خص الحمالة مقران وهم غدي الشبحاس تمنى كثيس دغا الحمالة كيك تجنسا غيفد دغا تجوغد سي الحمالة ينس ونسعر الشروط سوا ساري زميرة هاد حملة غتمثني وسل الحمال ونسعر الشروط هادي زميرة غاد حملة غتمثني وسل الحمال ونسعر الشروط هاديك فوق تقصيتها كي بولوسك سيلاس روحنا غير فيليبوس يوكنا بشير الخبرنا الخير اتساهيوت نتمطو ثيك زدوغ روحو كشف يزدغيت شيطان تسدو تهدر في لاسين تخدم سن لا بيبليسيتي غيرنا بطل في تسوغون امدانا كادي قداش نصيدي ربي تبشرنا وين دافريد السلاش ثيلي بولوسك سيلاس دوثنا حنا غاك ملا ما خلصتنا مدينه سكيرا ثمتو ثاكي توسن ديت مدينه ذاك نتمطو ثيك ساعه نروح نكاشف تسدو ديت مورت اوك تسوغو وكادي قداش نصيدي ربي وندي تبشير انا بريد السلاش كمل انا غاكا معنا بولوس يزيد الغروس تغاضيت يحنت في الناس نتات يورزيت وعدونا الخير يزدغيت الروح مشؤوم دغا يومر روحني غنمشيو مادي فاغ السكس ميكفاغ حلا وإذا تيستخدمان يدير بحال صور ديال السكس نانا الوخذا يصارني ها نغلق نكني حانوت دغا سهيجين تسنكرن دوك مدينة في بولوس كود سيلاس طفنطن دغا قبل الحكم فلاسن وثنتنا كني مليح بولوس يليس باسبور الرومان باسبور الرومان اما كاثري ديك الشيء كاين اذا مازيغ ساعتها باسبور كندا الاستراليا الامريكان باسبور نيتناكا اتسيلا ذي ثمورتنا الرومان كيوث نطمنات ذي ثمورتنا الرومان ساعتها باسبورنا الرومان ساعتي زرفنا الرومان ولا شو نيك زمان كيوثنا كيرقى الحبس بلا ما تعدى دي شرع نتو دي سوف غير باسبوريس بولوسك السيلاس تشانت يثا تقرحان تقرانت ندير الحبس يرنا ورزنت السناسل معناها شو غادي تخدم ذاك يا بولوس ونزرارا معنا نحوس ما كاين الا غير قديش دينار بي بغا نكشم غير الحبس معنا تشيتو ثنتيتا ولا الشيفا ني مشارنو تيجيارا معليش ولا شفلاس من بعد ديت نصفا كيض تزالان يرنا تحميد نسدي ربي نكني نتوهم ما نسلنا غنولي يون يتواظلم يرنا يتواوث معنا يفرح معنا ثاه نثني تزالان يرنا تحميد نسدي ربي ورنا على النار إما حفاس تمقل نتني دقارن أنوثني مخلا لاكينيا يكتشان ثيثا يرنا حمدن سيدي ربي سقارن ثنمير سيدي ربي ثيثا تقرحان تيدني تشا الغاكا يعني سي تخي اترونج دينو يقبل العقل تزالان يرنا تحميدن ربي فرحان سيدي ربي تكميل تزالان تعني نار غورس 100% ميغض بيض ضيا بلا شك لا الحاجه ثلاث صيادي فازان ذكي ضيا هكا ارغوريا كنت والي الخيالي نو ماشي نقول ثيري قسن سيدي ربي فرح يسن دغا برافو يا راشا انت يخدمك كتغنبر في الزلازه ينقوق للحبس دين ثبوران قرص انت كسنسل ولا شوين يقرولن ميديوشي احساسني الحبس يفات ثبوران في حانت الناس بلا شكر ولناوك ذي النظام الرومان ما الا يرولاسو محبوسي وعساس دغا احساسني غير يخلصون العقوبه انو محبوسني دغا ما قطاس يدسن هذه ساعه طول ندو درتيس ديال الحبس دغا نتايد مداش نوي يقصد الغمانيس بولوسك السيلاس وزري غيرها مشيت ولان وزري غيرها ولا شي شتاي كثير يقدسن صروح نغ ثلاث شعل تفاث برا وزري غيرها مشيت ولان غيفان لو كانت حد نظن سينيا شه يوشيلال انا خذ نتا ثاني وكنظر وياض باللي ولا شو نيك زمر ديال في فاسني صافي قداش نسدي ربي معنا ذي نخدمن ورخدماش ما ذقماني كورطورو يا ريماني يقلغا وكذايني يرنا قلغ نخدمينو نجموع اشكيث اياد تقد الحمالة فرشات ويدي كونين علان خدمة الخير ويدي كوني كرهان زلطة ويدي كوني ظلمان يرنا تقهر نكون يميرني سلي خبرنا الخير يتوسلك سنتسانس وشولتيس سي محباس تمغرا الجنازة يغال تمغرا الحبسني يغال تمزقيثان يعني لان ويديك خدمان اني دنان فريق السن إن المذن المسيح يعني لا نويذ يكسنانا مكي تطفن الحملة نصيد ربي دغا حملة وياض ين المذان ويذ يديرو لنسك سيدي ربي وغالان دين المذن المسيح خدمان يعني خدم المسيح نكي لا قد خثير الحملة نكي لا قد لدي غني وكنا دوالي الحملة سيدي ربي
إلا قاد الديغوليوي وكنا دي تفقين شحال مقريث الحملة من سيدي ربي إميرن كان أرى الزروغ باللي الحملة رغوري الصفة ماشي دي حلفان أدخذوغ يتنسفين يرنا أدخثيرغ ذاكنا ذا قويغ تنسفين أتسيلين ذا فريد انتو درثيو أشو دينا المسيح وين بغانا يدي يظفر أشو الحاج تمزور ثار يخدم أذين كريمانيس هذي يوكين أفريداكيا أفريداكي ذي الحمالة ذا سبلني يمان أتغالط ذا الماد الحاجة تمزور وتثجد غير ثبور كيتش مرضك شمض تنسفي النش الحاجة تمزور دا شارية جينا ذا قويغ تنسفينو ذا كنا تخثير الحمالة ذا كنا تخثير الحمالة نك خسارة نك تسوق نعاق بلين ذي الحملة إذا نتاتي لابياس ميتخاس إذا الزرون تغمرت إذا الخيارة كيفازن ذي الدونيث إذا الحاجة كيفازن تعيشغ نكي كلا دمدان ذكو سيغينو كسيدي ربي كد يمانيو كدو سيغينو كد وياض إذا غاو كيغ تنسفيا سنسير داوي الحملة ياكيا أتداوي الصغورس هذا مقلق هذا تشرغلنيو هذا روغ يرنا سيني غروح القدوس يدي سفقين الحملة نسيدي ربي أوي ذي تغزي ذي تهري ذي تلقايث ذي العليا واكن ضغرقا ذي الحمالة نسيدي ربي إميرنا ذي حملة ذغا ذي ذي الحبس هدا فغيماني وخذ ماغيني كخدم بولوس السيلاس إميران ذي السواعين الدنيث أذوهم غسيماني وذوهم غسيماني مارا دافغ خذ ماغيني كخدم المسيح استقسين ايام كسام ولا شغلي في الساعه سين سقسيين السقسيه مزوارو يعني ذاين غير في تميزاني كيني امذان مريت ولي مانيس يشمث المريني في دهضر قلينا تولا دعويق وكنا فهمه الحمله سيدي ربي يعني القيمه طول دنيتي وقارغ يعني صح حمليين افشو يعني تولي ضرب لي لقاسي ومذان هذه حملي مانيس وقبل يرنا غادي مصلح ذي مانيس يعني امكرايا في واش ماذا كيك شمت وكنا ذي فهم الحمله سيدي ربي دا سقسي فازن نزه هاشكيت ميرسي تالميرث دا سقسي فازن بلا شك حوايج غادي مصالحة هاك ديمانيو إوا كنا استمتع غسل الحمالة سيدي ربي يالنا سكوذو كي غيمانيو بلا شك ورتمن غير بلي سيدي ربي قبلية صح لو كان ندم فريد نخفي دهضر تخميني ذا كان هاد قيمة اتمقول كانت كمانيو هاد قبل غ العيوفيو هاد مصالحة غيد سنة كاميرا تمقول هاديك السنة سقار يعني وشميتنا راه مليح يعني وشميتنا راه مليح زات مبيض وشميتنا راه لهنا كا شوية انا غاكا يعني لو سيرم ذاك المصالحة غيد يمانيو الزمرة غاد قبل غيمانيو تزرم بلي ولا شي سيرم اي كن تبغوض تلهيض غاس هادي يا ربي تشوبحاض تزيناض تحرشاض افرج دقماني ورجينا اسم صلاح اكو ديمانيو غاميلا تولي غماني وشبحاغ زينا حرشاغ وكذا عشق ديماني وسجونا سيسم ماشي اسم صالح اكو ديماني ورث مليح الفالون رثي ثياكيا اين اسم صالحنا اكو ديمانيو اما كنين متفاق ذي تزوارا ذاك نادي دماغ المرايه داش تخدمه افرزاغ ذغات تمقول كان عرغورس هاد توالي غيمانيو ذو قلنيس ما توالي غيمانيو ذو قلنيس هاد قبل غيمانيو يرنا غد مصالحه اكو ديمانيو أزدعوذ مرة تولي غمشي دي تولي نتا يتولي يد الذهب يتولي يد التسويره ينزل قديش نفسنيس يتولي يد الحاج كسعنا زال ذو نقران يخلص فلاستو ذرثيس ها غادي مصالح هاكو ديمانيو ورتمقول غير كان يمانيو مرة ذا منغ باللي حمليكي إذا نشتينا راه يتجان هاد قبل غيمانيو ماشي غاد قبل غيمانيو إميرنا ذا منغ باللي حمليكي ولاش اسير ماكنيا ما لكن ولاش اسيرم افريداكيا يغلق افريداكيا يغلق اما كني دني غا منو غاك ذو دنوف ماشي داينا راه يران ذي مقدس ما لا ذي سين غسي ذي ربي ذي نذبدلاغ افريداكيني يلدين غير ينوان افريداكيني يغلق خاطر ثقارين سدنك ثقارين زدمانيو افريداكيني يغلق خاطر وجد المرينو بومدان يتسمقولي ماني صغل المريض غا يوثي عداك نقلا وريسع راه سيرم معنا افريداكيا يلدين وحوايج غاد قبل يمانيو حوايج غاد حبس وحقر غير يمانيو بلا شك حوايج غاد درغ التكلا في يمانيو بلا شك معنا افريد ذي الحمالة سيدي ربي
ذاك كانت توالي غي مانيو ام يمدان النظام وردكي غني نحد ورليغ سداو نحد ذي يوث الحملة يموت في الدمن مكل يوان ما كان يورا في فريق السن يحمل مكل يوم ذقنا غير ورثاقارة نكونو ياك ذا الراويس نكونو ياك ذا الدرياس اما كان يدينا بلوز كتاف نشغلنا الرسول ما كان يقدر يمزاغ مدينة اتينا انا غاكا نكوني ياك ذا الدرياس مو فاثيك ساعه طاس الدريا وذا وزلان وذا غدفان وذا مقران شبو في سمقار وذا شبحان وذا خمري وذا وراق معنا غورس كيف يثناوك ذغانك توالي غيماني وريفا حد ورليغ سداوياض مرات نقول كان ماني ودي المريض طول الوقت اتقارن غير ماني ودومي ضوياض نك ودزيله نك غتزيفه نك زوره الا قد خدم ريجي ما تنقص الماكله نك ضعفه الا قد زوره تفهميد هكا وسع غير السيرم سع غير السيرم هذا بدلها معنى ذاكيا هذا حلوخ الحماله ماشي كان ذا موتور نتاع الرويحث الحماله ذا الدواء نتاع الرويحث ذا الدواء نتاع الرويحث اسقسي نظام وقيل صفا كاع مزوارو كي قلت فني استقسيا غير كصواب الصفات كون سيدي ربي الهانت يرنات وفهمنت ثلا كان يوثر تفهم غالا دغانك بغيت حملا سيدي ربي كني حمل نتا يرنا دوك لايدس سعيد سسا دغانك فاهمه بلي الحماله نو غير سيدي ربي وسعويه راه شروط يعني ورتا كان كتسجل سيكس معناتها تبغوا نتا الحماله ور نسعيتي ليسا غا ساكن سيمدانا نكوني نزرا نسعيتي ليسا هكا تحمل على حسابي مش على حسابي صح على حسابي بغان تسادي له يناس نكيني ديالتي كل تسخم الحاجه اسيت سميتي غاسني قد شغاك خدمه كايا ضوايا ذا المثول شكيت انو ثني دني غير مع ناس صحاناوك يلها هي كذا نفهمها قلنا كندني ذاك يلها مليح ادوك العيدس سعيد الساعه لا معنى ذي الحمله الان ام كان سود على الخير سيدي ربي انت دابا من الخيراتك ام كان سود على الخير كاكي يلها انو غير زاليت تربانيث زاليت تربانيث لانت ثلاثه تتريوين دي تزوارات ثلاثه تتريوين دي ثقاره هكا تزورتك تقاره هكا ابا فاتنا غير ثقلوان من بعد اسمي كذا يتوقدس الحكمه تقول ذي كداس البغي كاد يضرو من بعد فكا غد اغرو منغ نيالاس عفو ياخد نوباتنا وقت جاران غلي ذك جرف مع الناس اللي كيخصك مشوم اش كيت واحد الشيء كاينه خاطر تفكينا بلي ولكن غير جاريفان ذا مشوم يعني مستعمي دار غير جرف دغا ما الا تعمل فاس اللي كيخصك مشوم تفهم ذاك دغا يهضر دا في ثلاثه وثلاثين وين يشودن غير الجتا فكا غدا غرمنا نيالاس عفو يا دنوباتيو ايش قيرون النغض من النغ ذي الروح هكذا وحدون الخير ذاك انتو سلك سكسكا ثنوضا ذي نتا ذا مزوارون ثنوضا ذيك تقبل ثنوضا ذي نتا ذا مزوارو ذو كيقلاقن حملك يعني تمني غاشي كتشيني ذا مزوارو سيدي ربي فغيغ اسمي كذا توقدس دي تمغلي قمدانان فغيغ ثقل ذي ثيكا داسة تزداغ ولا وين يمدانان فغيغ الفغين شي لهانا ديضرون فغيغ كوالي فرحاض مرات طبيقاض الفغين شي لهاني المنفعة قمدانان فغيغ كوالي فرحاض من بعد صفرحينك ازعوض اتصدق انا غيك تعيشينك سيدي ربي انت ركيز غف 33 تنقورا خاطر سيدي ربي يلها نكذي نسفيا بغيت تسجوع كان 6 غادي بدو تزالي ثيوا سمحي قبل فاينو كيخدم سمحي وكنا نزمير نهضر كني سمح ذيا يلها دغيا مين كيني دار كازك تزالانا طاس زويرك المحويجاتي ودي روح سقسي خدمي سقمي سخلضيا وكذا وين نزنير كليا من بعد المحويجاتي ودي الجتا دغيا ما الا تسويت الرخصاص تزلا كان غفا نشتني دا نشتني كانت ولي هكا من بعد نتسو هاك ان ذيني نتسا انا غاسي دير بيك تيني زمر تخدم دا نشتي يماني كان كاين وستو غارة اكا كينك ماشي الحمل يتحملغ ذا فارسي تفرسغ تظلي تربانيث ذا المثل يبانن وين يحملن سيدي ربي يفود داس سيدي ربي قبل يمانيس ينوذا سيدي ربي قبل يمانيس يمنا ياسين تسا قبل ذي مني يمانيس ما حملغ سيدي ربي يعني بغير تولي غي فرح اين كنت تفرح المرد يوغال الغرس ونيك بعد نفلاس صح ذا الفرح ذي جنوان في الدماني ونبدنو فري ثوفان يا سيدي ربي نادي غفو ذي ضاعون ملا لي ثنيد سيدي ربي هذون نغا سيدي ربي يمدو كل نغا سيدي ربي وذي لا ذي تدرت نغا سيدي ربي وذي قلان تدير النظام سيدي ربي تاكي تزالي ثيو خاطر حملاغ الرغشت أوني نغثان ميرث أنا ملي لكنيا دي تذويلت ثمينوث نغرفاز المسيح أمين مجلس المسيح.
ايام سفليدنا عزيزان